صح، قلنا محتويات الدستور، محتويات الدستور واش فيه؟ عندنا أول حاجة قلنا ديباجة. الديباجة هذه عبارة عن مقدمة ولا مدخل، وفيه أبواب هكذا، فيه أبواب اللي هي 6 أبواب، وفيه فصول هكذا، وفيه مواد 225 مادة، 225 مادة. هذا الدستور الجزائري. شوف دساتير الجزائر، راح نشوفوا دساتير تاع الجزائر، لأنه في الجزائر ما عندناش غير الدستور هذا اللي رانا نشوف به دركا. منذ استقلال الجزائر قامت بصياغة عدة دساتير. عندنا الدستور الأول اللي كان في 1963 في عهد الرئيس أحمد بن بلة، هذا أول، قلنا هو أول دستور. وعندنا الدستور الثاني في 1976، والدستور الثالث في 1989، الدستور الثالث في 1996 اللي هو الدستور الحالي، الدستور الحالي اللي رانا نمشو به الآن، هذا الدستور اللي رانا نمشو به الآن، صح. وكاينين ما يسمى بالتعديلات الدستورية، كاين ما يسمى بالتعديل الدستوري، صح. تعديل دستوري، وش معناها التعديل الدستوري؟ التعديل الدستوري معناها إضافة مادة أو حذف مادة أو تغيير في محتواها، هذا فيما يخص التعديل الدستوري، واضح. الآن احنا رانا نمشوا بدستور 1996 المعدل في سنة 2020، يعني هذا الدستور اللي رانا نمشوا به حاليا، صح، مفهوم؟